عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بزاف ديال لي زيليف لي ستوديون ديالي كيطلبوا مني ندير ليهم اون لوسون على ولا دي لوسون على لي برودكسيون ايكريت اللي كنقولوا حنا بالعربيه الانشاء، لان كيلقاو واحد لي ديفيكولتي كونسيرنون هاد لو بروبليم. هنا قبل ما نبداو في لي برودكسيون ايكريت نعالجو ولا يعني اون تريت on va traiter certains sujets. كاين واحد لي رègles qu'il faut respecter. غنعطيكم بالبعض منهم. Pour faire une bonne production écrite, il faut bien. La première des choses, maîtriser la conjugaison. بحال دابا مثلا ملي كنهضروا على لو بريزون خصني نعرف بان مثلا les verbes doivent être conjugués au présent. يعني كنهضر في الحاضر، كنت كنهضر في لو فيوتور، كنت كنهضر في لو باسي. La même chose, ما يمكنليش انا مثلا نصايب une bonne production وما عنديش une bonne maîtrise concernant la conjugaison. L'orthographe كذلك la même chose. يعني les mots comment ils s'écrivent يعني ما كيكونوش des fautes. Avoir un bon vocabulaire. دائما تنقولها لكم، واحد مثلا باغي يسافر كيهز في لا فاليز ديالو pas mal de choses, des vêtements كيهز هادوك نيت دوك لي فيتمون، كيهز مثلا اون شوميز ولا 3 شوميز ولا 4، كيهز دي بونطالون، كيهز يعني pas mal de choses. يعني كيكون عنده واحد لا ريشيس، يعني كي عندك لا فاليز ديالك عامره، عندك الكلمات وعندك لي مو باش تستعملهم، ماشي خاويه ديك لا فاليز. سي لا ميم شوز. avoir un bon vocabulaire سي يكون عندك واحد الغنى، واحد لا ريشيس كونسيرنون لو فوكابولير، الكلمات اللي ممكن تستعملها في هاد لا برودكسيون ايكريت. connaître le champ lexical de certains sujets. هذاك لو شون ليكسيكال راه كنا درنا حقل الكلمات، هي تقريبا راه بحال افوار ان بون فوكابولير. يعني بحال دابا مثلا خديت انا مثلا جو فودري بارلي دو برينتون، خصني يكون عندي واحد لو شون ليكسيكال ديال لو برينتون. دابا حنا من بعد نديرو بحال دابا مثلا لو برينتون سي لا فيرتور، سي لير فري، سي باغ اكزومبل sortir, c'est se promener. La même chose ici, avoir une bonne structure منهجيه. يعني بحال دابا ان سوجي مثلا بغيت نديرو واحد في لا برودكسيون ايكريت باردون، خصني مثلا واحد لانترودكسيون مقدمه، خصني ندخل في لو سوجي نعرف علاش غنهضر، شنو هما لي زيدي اللي خصني نتريتي، خص يكون واحد هذا واحد الخاتمه، يعني لا كونكلوزيون تكون حتى هي بون اي انسي دو سويت. signaler les connecteurs importants. بحال دابا لو ليو فين مثلا فين كيدور هاد لا برودكسيون، علاش كدور المكان، كان اوسي جو سينيال لو طون في اي زمن، واش في لو باسي، واش في لو فيوتور، واش في لو بريزون. savoir comment coordonner les idées. هنا عندي لي زيدي، هنا عندي ان بون فوكابولير، ولكن خصني نعرف كيفاش نربط ما بين فكره وفكره باش من بعد كيجيني واحد لو تكست ولا واحد النص اللي كيكون هارمونيو، كيكون منسجم. نتمنى هاد لا لوسون هادي خفيفه، سي اون لوسون كون كوا سو سون دي كونساي بور فوز ايدي ا فير اون بون برودكسيون. وغنبقاو نخدموا على هادشي ان شاء الله، نحاول ندير دي سوجي اللي شويه بساط، يعني سون سامبل، ومن بعد وحنا غاديين. ميرسي اي ا لا سيونس بروشين.